يا بقى على القرف ده يا عم. يا جدعان مين اللي بيتصل دلوقتي؟ الو، الو يا زميلي، ايوه يا عم، عايز ايه يا عم؟ انا نايم والله، تعبان ما قادر. عايزك في مشوار كده يا زميلي. مشوار يا عم؟ مشوار ايه وخرا ايه؟ مش رايح معاك، مش رايح. يا عم تعالى بس يا عم، اعزمك على اللي انت عاوزه، اعزمك على فطير بيبسي. ايه؟ لا لا انا جاي. اقفل يا ده، اقفل. جاي جاي. سلام سلام سلام. هتقعد تقول سلام للصبح؟ سلام سلام.